Le champ lexical de l'unité didactique 5 du livre Parcours des Français de la 6e année primaire, ma sécurité sur la route. Donc, on a une مجموعة ديال les termes اللي سبق لينا شفناهم في l'unité didactique 5 en français, en arabe et avec des images pour bien comprendre l'unité. Donc, l'unité باش تضبطها مزيان خصك le champ lexical المتعلق بها. Donc, on va bien sûr parler, expliquer tous les mots اللي سبق لينا شفناهم في l'unité 5. من تما نقدروا نديروا des expressions écrites ونقدروا نديروا des productions écrites. Sinon, c'est très difficile de تصاوب واحد l'expression écrite. Bien sûr, يعني تكون adéquate, تكون complète. Donc, on va commencer l'animation. Les verbes. Donc, غادي نشوفوا les verbes كاع اللي عندنا في l'unité واستعملناهم le plus souvent. Donc, traverser. Traverser بمعنى قطع أو عبر. Traverser la rue. Ou bien la route. Ralentir بمعنى أبطأ يبطئ يعني نقص من السرعة. Respecter احترم يعني respecter le code de la route. احترم قانون السير مثلا هذا مثال. Emprunter. Emprunter بمعنى استخدم أو سلك ممر الراجلين. استخدم ممر الراجلين. Emprunter. Circuler. تنقل أو سار. La voiture circule, c'est-à-dire تسير أو تتنقل. Descendre. هذا خصنا نديروه مع les verbes. Donc c'est le verbe descendre يعني نزل. Cycliste هو راكب الدراجة. Donc كما هو في الصورة. كاسك هو الخوذة أو القبعة الواقية. دونك اللي كيستعملها الدراج باش إلا طاح ما غاديش يتضر. فيلو هو الدراجة الهوائية اللي كيستعمل السيكليست الدراجي. فيتمون كلير ملابس واضحة. إذن الملابس مثلا فاش كيجي الظلام مثلا إلا كانت الملابس غير واضحة تقدر تؤدي إلى حادثة السير بالنسبة للدراج اللي راكب الدراجة. تروتينات هي دراجة الطفل الصغير بطبيعة الحال. être visible. دونك مثلا راكب الدراجة خصو يكون باين ولا لو بييتون. être visible خصو يكون مرئي يعني يشوفوه لي زوتوموبيليست و لي كونديكتور. كوديير إذا الواقيات ديال الكوع. جنويير هي الواقيات ديال الركبة أو الحاميات كتحمي الركبة بطبيعة الحال إلا الدراجي سقط على الأرض. رولر ولا رولير متزحلق. لا بيست سيكلابل ممر الدراجات الهوائية. إذا كاين واحد الممر كيكون حدا لا شوسي خاص بالدراجات الهوائية. فو تريكولور. تريكولور جاية من 3 كولور الأضواء 3. فروج هو الضوء الأحمر اللي بطبيعة الحال كيوقف السيارات.
feu vert هو الضوء الأخضر. أوتوموبيليست جاية من أوتوموبيل، هما سائقي السيارات. كونديكتور هما السائقين، هما لي شوفور. بابيي دو فييكول ولا بابيي فييكول هما وثائق السيارة، لا فينييت، بيرمي، لا كارت غريز اتسيتيرا. فواتير ستاسيوني سيارات متوقفة. لي بنو إطارات عجلات السيارة أو إطارات عجلات الدراجة، هما سوسون دي بنو البنوات. فران فرامل هما اللي فرانات. باركينغ موقف عام للسيارات، دونك معروف. سانتور دو سيكوريتي حزام السلامة. فيل دو سيركيلاسيون طوابير من السيارات، كاين بعض الطرق اللي هي واسعة وكيكونوا عندها بزاف د المسارات، هادوك سو سون دي فيل دو سيركيلاسيون. اور دو بوينت هي ساعة الذروة، هي الوقيته ديال 12 د النهار مثلا ولا 6 د العشية مثلا ديال الخروج والدخول، تما كيكون الازدحام، اذا كنسميوها لور دو بوينت. كود دو لا روت هو قانون السير. ريغل دو سيكوريتي روتيير قواعد السلامة على الطرق أو قواعد السلامة الطرقية. سيكوريتي السلامة والأمان. اجون دو بوليس رجل شرطة. سيتياسيون دونجغوز يعني وضعية خطيرة أو وضع خطير. لا شوسي هي الطريق أو مسار الطريق المعبدة اللي هي خاصة بلي فييكول، دونك لا شوسي اي ريزيرفي او فييكول. كوتي دو لا روت جانبي الطريق، دونك خصنا نشوفو ادغوات اي اغوش هما لي كوتي دو لا روت. باساج بييتون ممر الراجلين او لا لي بوند بلونش، سميناهم في البداية لي بوند بلونش، سي لا ميم شوز. لي بوند بلونش هما الخطوط البيضاء، هي اللي كتكون في ممر الراجل وهي اللي واضحة في الصورة. تروتوار هو الرصيف. مفترق الطرق كارفور، إذا هنايا في الصورة عندنا مفترق ديال الطرق، مكاينش رامبوان في هاد الحالة ولكن كاين مفترق ديال الطرق. غونبوان الدائرة، إذا في مفترق الطرق كتكون دائرة، إذا هي لو غونبوان. بييتون هما الراجلين أو المشاة اللي كيمشيو على الأرض بطبيعة الحال. بريوريتي أو بييتون يعني الأسبقية والأولوية للراجلين. فيجيلون يقظ. بريدون حذر.